جهزنا القرطاسية للمدارس، كتب وأقلام ودفاتر، كل شي للمدرسة. جهزنا حالنا، بس لابوبو كان له رأي تاني. لابوبو شو عمل معنا وشو سوى بالقرطاسية تبعنا؟ شوفوا الفيديو للنهاية، رح تنصدموا كتير كتير مثل ما نحن انصدمنا وتفاجأنا. عمل شغلات معنا، لو تشوفوا شو صار بنهاية الفيديو رح تنصدموا كتير كتير. اوف، اخيرا خلصنا مشتريات المدرسة. خلينا هلا نرتبهم، لأن بابا قال رتبوهم عشان لأنه بابا بس يوم على المدرسة، عشان هيك يلا. لا، مو هلا، الصبح بنرتبهم. صحيح. لأن كثير تعبانين. إيه، تعالوا لكن. يلا نسطح، نسطح شوي لأن كثير تعبانين، مو هلا نبدل أواعينا. يلا نسطح شوي بعدين نبدل. يلا تعالوا ننام. أوف. تعبنا بالمكتبة، خلينا نتسطح لنا شوي وبعدين نبدل أواعينا. يلا. فاتن، هبة، نمتوا شو ما بدلتوا أواعيكم؟ لا لا. هبة، ما عم يفيقوا، خلينا أنا كمان ننام. خلينا ننام. هبة، هون هدول ما عم يفيقوا، خلينا أنا كمان ننام. واتساب. لابو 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 لابو. شو بدي؟ شو بدي نقول لابو؟ شو طلع لي من الحلم؟ شو بدنا نقول لابو؟ أحسن شي خليني نام، أكيد هاد حلم. أي صارت الدنيا نص ليل، نحن لسه ما غيرنا أواعينا. فاتن، بابا، نفيقنا إن شاء الله. يلا صار نص ليل، نحن ما بدلنا أواعينا. إيه تعالوا نبدل، يلا ونظبط أواعينا، وظبطناهم نص ساعة. تمام. دوروا على ماما خبتهم. تعالوا نسألها ليش نحن عم نستنى؟ الله يخانقنا لأن ما صار ساعتين جبناهم. ونحن ما سمعنا الكلمة، يا ريتنا سمعنا الكلمة. تعالوا دوروا عليها هون لهون، يمكن ماما خبتهم. هون هون يمكن. كون فكر. وين تكون الأوضة؟ صار خربنا. شو إنه معك حق يا هبة. يا اخذ اغراضك وعم صالح كادو واقف فوق رح يكسرهم. بابا حيعصب علينا. كثير حبة مطارة المي غالية كثير، والله بابا رح يعاقبني. بابا حيعاقب، والله حيعاقبنا كثير. يا ريتنا سويناهم، يا ريتكم ما سمعتوا كلامي. حتى لو سويناهم كان سرقهم حطهم ذكي. أرجوك يا لابوبو رجع لنا الأغراض، بعد بكرة في مدارس. بابا حيعاقبنا. أصلا ما أخذنا الأغراض. إيه يا ريت نسمع كلمة بابا. أرجوك يا لابوبو أعطينا الأغراض. حتى لو فتحناهم هم حياخذهم، هم مفتوحين. ما شو بدنا نعمل هلا نحن؟ لابوبو لابو لابوبو لابوبو لابو لابو لابو. لقينا خطة نخلص من لابوبو. اي والله انا بقولكم. هلا أنا قلت لكم إنه خلينا ننام سرحانة نايمين لبين لابوبو ما ينعس. لابوبو بس نعس نحن نروح ناخذ أغراضنا وخبينا وخبينا. برافو. يلا تعالوا شوفوا حالكم نايمين. يلا يلا. لابو لابو لابو. شبه هبة، شبه البنت عم تحلم. هبة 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 شيكي لابوبو سرقتنا أغراضنا. لا وين وين أغراضنا؟ أي الحمد لله طلع حلم. حلمت إنه لابوبو سرق لنا أغراضنا، نحن ما قدرنا نرجعهم، وخطر على بالنا فكرة إنه نحن ننام ولابوبو ينعس كمان وينام ونحن نروح ناخذ الأغراض حياتنا المدرسة. شو الحلم هذا؟ كابوس. لا ما عاد أقوله لأن كتير كتير بخوف الحلم. بابا كان حيعصب علينا بالحلم لأنه طلع ملام، لو حقيقة بابا حيعصب علينا. أوف غير أواعينا و غير أواعينا ونعمل إيه كل إيه اشتريت لمدة كل وحدة لحالها. إيه يلا يلا بس يا حلوين. لا. Evet, ben geliyorum hadi. Evet, ismi Emin. Getir.